لك 5062، شنو نسيتوها؟ هاي شنو رقم موبايلك؟ 5062 25، شنو نسيتوها؟ ولك يا معودين، شنو مزعطه؟ مو عندنا برنامج. تفضل، عفوا. اهلا بكم مشاهدينا وحلقه جديدة من برنامج خلي روحك رياضية. معي الضيوف الحلقة الشاعر الكتالوني عبود المعبود والشاعر الريال امير السليت. ونرحب ايضا بالمحلل الاماراتي جبار ابو البصل، ونرحب اجمل ترحيب ايضا معنا المحلل الرياضي علاء فيكه، وابقوا معنا. حدثنا امس بين لعبه برشلونة والريال. والله استاذ عدي، بالحقيقة والواقع كانت مباراة شيقه، كانت المباراة جميله، استمتعنا بها، وننصح الفريقين باكل البصل البصل البصل. اذا شكرا للمحلل الاماراتي جبار ابو البصل، وننتقل الى المحلل العراقي علاء فيكه. والله يا استاذ، شو اقول لك؟ ما اقول شو اقول لك؟ اذا هذا الاماراتي قاعد يمي وشايل الازق مال البصل وجاي، قتلني بريحته قتل، صدق كذب، اف. تفضل تفضل شاعرنا الريالي امير السليت. طبعا الريال عايش بدمي، وكتبت بعض الاشعار راح اسمعها لكم. دقيقة استاذ، هاي ابد مو حلوة منك. اسف على المقاطعة. برشا اشياء تعالى. نشوف الشاعر نسمعه وبعدين نسمع برشلونة. نعم. ممنون. الناس تغار منا كان احب ريال. إيه. ما يهمنا الحكي واللي يحجون والعذال. نعم. بس رونالدو يسوى 1000 رجال. وها خوتي ها. ثلثين العالم مدريد، ثلثين العالم مدريد. حياك حياك. اسكت استاذ، انا كاتب شعر ببرشلونة، ما اعطي الكلمات هيك من قلب ولا من هنا. نعم. اريد العالم كله يسمع. نعم شاعرنا. اسمع استاذ اسمع. نعم. ولك رونالدو صحت بعلو حسي، اخذت لك سايبه وبيها اشتغل تاكسي. شارع العالم. نعم. شي يجيبك ولك شي يوصلك المسي. الله. ها خوتي ها. ونبكيها حراس المرمى، بكيها حراس المرمى بكيها. اسكت. نعم. سمعوا يا جماعة برشلونة. نعم. ايش كثر شالت اسكتوا ولا تحجونه. الله. وينكم وين الريال؟ شو بسرعة نسيتونا. الله عليك. ايش كثر بكيناكم يشهد التاريخ انت، ويبقى اسمك عال العال، وتبقى هاي الدنيا كلها ما تهز اسم الريال. الله. هاي بابا روح نقعد اشرب مي. اسمع استاذ. نعم يا الله يا الله. اسمع استاذ. نعم راح نسمع هذا الشعر الثاني انا نعم. كاتبه. الشاعر برشلونة. نعم. يوما من هاي ماني من وراي الكلام. الله صح لسانك. اسمع صح اسمع. لسانك شاعرنا. يا ريالك ولك قلبي من شوقه، يا ريالك. يا ريالك. جاك وجاب راموس، يا ريالك. نعم. هجمت بشوق برشا، يا ريالك، وخبزناكم خبز يا رياليه. الله الله. اسكت اسكت اسكت. الله. نعم. الريال واذا طب للساحه ولعب بيها، ايه. خلى البرشلونيين يدوخون تاليها. الله. وها خوتي ها. ريال الطوبه يحكيها، ريال الطوبه يحكيها. نعم راح يجاوب الشاعر برشلونة. عمو روح شو حكيها، انتوا راني ما تعرف تلعبون. نعم. اسمع استاذ هذا الشعر. يا الله. اسمعوني عشاق البرشا، عشاق البرشا وينكم؟ الله. يا ريال ما تعرف تلعب الرمية. ايه. كلش بيها ايدك عجبه لو عمية. ايه. ها خوتي ها. يا ريال ابعد عن الطابة، يا ريال ابعد عن الطابة. اسمع اسمع. نعم. هذول احنا الريال نبكي كل مغرور. الله. واحنا بلعبنا دوم دمنا يفور. الله. ها خوتي ها. حزام البرشا نبكيها، حزام البرشا نبكيها، حزام البرشا. اسمع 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 هذا الشعر يسكتك. اسمع. نعم. ها خوتي ها. نعوض باكر اذا غلبونا. لا. برشلونة احنا والكل يعرفونا. الله. ها خوتي ها. الله الله عليك شاعرنا البرشلوني، كمل. اليوم نحكي الملعب احنا البرشا ومعروفين. اليوم نحكي الملعب. اي البرشا ومعروفين. اسمع اسمع. نعم شاعرنا. اسمع، هاي على ميسي وعذرا يعني. نعم. شلونكم يا جماعة ميسي هسه شلونكم؟ ايه. من اخذنا كاس من عيونكم. الله الله. شلونك يا ميسي؟ طبعا نعتذر كان غلبناكم وامس 1-0. يا شلوني؟ يا بدر اسمع استاذ، اسمع اسمع. ها اخوتي ها. ميسي يا قائد برشلونة. ايه. يراوغ شقد وما يجونه. الله. واللي يجي يمه ينخطف لونه. حلو. ها اخوتي ها. ميسي اليوم يقول على عنادك يا المدريد. ميسي اليوم يقول على عنادك يا المدريد. اسمع اسمع. شاعرنا، ها، اسمع اسمع. شاعرنا. وين همبرت ومراجل شافي وهسه حسباله الخصم ختافي. الله. هذا من اسم الريال وكافي. الله عليك. ها اخوتي ها. اليوم نخلي الملعب جن يتلبس فيه، اليوم نخلي الملعب جن يتلبس فيه. اسمع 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 اسمع. 10 اسمع بابا اسمع، وينكم عشاق البرشا اريدكم تساندوني. يلا يلا شاعرنا البرشلوني كمل. ها اخوتي ها. برشا اللي يدوخ باللعب وريال منه يرتعب، برشا اللي يدوخ باللعب. وكلناهم هم هم وكلناهم هم هم. اسمع اسمع. نعم. ها اخوتي ها. وضم راسك كان يعوعي، ضم راسك كان يعوعي، ضم راسك. هذا ما يجي بالتفاهم، هذا دواء يمي. نعم. انتم الرياليين ما تجون بالعنوان. نعم. انا اقول لك شلون تجي. لا. لا لا. عندنا برنامج. شنو مزعطه؟ استاذ، اريدك ان تتحدث لنا عن تشجيع الريال وبرشلونه. بسم الله الرحمن الرحيم. بالنسبة للتشجيع بالاونه الاخيرة اللي دا نلاحظه احنا تشجيع يعني القسم قليل، هو تشجيع يعني نظيف للفريق يعني. لكن القسم الاغلب دا يصير تشجيع يعني مرض، يعني توصل لمرحلة شتم او سب يعني، وبعض المناطق تصير بها قتل من اجل نادي ريال مدريد او من اجل نادي برشلونه. هم الفريق اللي دا يلعبون على مود الترفيه ويرفهون الناس او المتعة، واللي نعرفه احنا بالرياضة هو حب وطاعة واحترام، هذا شعار الرياضة. فنريد الكل يعني تعكس الاخلاق. تعكس الاخلاق. هي لاجل الترافه ونتونس ونضاوع، ورياضة حلوة هي. الرياضة حلوة تعتمد عليه، يعني اهم شيء الاخلاق هي بالرياضة. حتى اكو ناس من عندنا يعني متعصبين. اكو هذا التعصب احنا ما راهم يعني، هي ما نريده. فانا اشوفه نلتزم احنا بهذا الشعار، لانه الرياضة هي حب وطاعة واحترام. الرياضة شنو هي؟ حب وطاعة واحترام. اكشن. اهلا بكم مشاهدينا وحلقه جديدة، وخلي روحك رياضية. الله يا ثقيل. يلا اكشن. يلا okay، 3 2 1 اكشن. اهلا بكم مشاهدينا وحلقه جديدة من برنامج خلي روحك رياضية. رحبوا معي بالضيوف وحلقه الضيوف. يلا. يلا stand by، cut، action. تفضل تفضل شاعرنا الريالي امير السلس. امير السليت. يلا يلا. تفضل تفضل شاعرنا الريال رشيد شنو؟ يلا okay، بار جديد. تفضل تفضل شاعرنا الريال. الريالي. الريالي. يلا. يلا. والله الحقيقة كانت مباراة رائعة وجميلة، كان مستوى الريال كان قوي، بس الحكم شوي كان اكشن. لك 5 0 6 2 نسيتوها لك. شلون انا قاعد اشتغل الموبايل؟ شنو رقم موبايل هو؟ اسياد العالم، برشا اسياد العالم. محمد وقع الموبايل. اكشن. يلا okay، بار جديد. لا البصل.